بنات، وش رايكم؟ شوفوا، نقدر نقول عليهم اجمل ضفارتين. Focus. اجمل ضفارتين درتهم هذا الصيف، يهبلوا، كرف عجبوني. J'adore, j'adore. Merci ايمان، merci beaucoup ايمان، هي دارتهم لي، بزاف شابين، يهبلوا. شوف. هلا، وش رايكم؟ J'espère راكم لاباس. شوفوا شفارتيا كيف راهم شابين، خموس. شوفي تحل. مساء الخير، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بخير. روحي عليها غير بالعقل، ماشي ساندويتش هذا كراب. قال لكم كنت مريحه في امان الله في داري، لاباس عليا، مكسله، متكيه نقصر، فجاة من حيث لا ادري يبعث لي واحد message يقول لي فتحي الباب راني تحتها، حتى نصيبها عند راسي. معليش، ومنه ديسيدينا نديرو soirée pyjama للاسف الشديد، وحبينا تونسونا بشوية les questions باش ما يضيقش خاطري معاها. دوك نخلي لكم هنايا وسقسونا تعيشوا، surtout ليا سقسوني بزاف، خطيكم منها بلا عقل على الساندويتش، على الكريب. بديتي؟ Hello، coucou chouchou. راكي تدخلي التليفون كاع هكذا. ما واش؟ Libre. صح، دايما تغلط. شوفوا. حرب داحس والغبراء. اكبر الحروب العالمية اللي ما صار فيها حتى ضحية. كي تلبسي يا حوايجي كل يوم نضربوا كل يوم كل يوم. دوكا انعكست. انا 27، مايا 23. جونفي دير وعلاش هي تريسيتي؟ Parce que ما عنديش 23، عندي 21، presque. هذه تشبه la question تاع مقبله، انت علاش خفيفة وضربتك في l'électricité؟ نحبوك حنا تاني ونموتوا عليك. ونقول لكم حاجة، كي كانت ماما enceinte بها في 9 mois وقيل ضربتها تريسيتي. تكهربت. Sincèrement هذه صارت. خرجت. صح، خرجت مركوبه هكا. لا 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 لا، شوفي، merci merci beaucoup. قالت لي ساره شابه على مايا، الله يبارك. شوفي حنونه، هذا تليفون، هذا انستغرامي وجيب. مايا شنو خدمت؟ دوكا c'est mon tour, voilà. Donc شوفوا، انا je suis une femme polyvalente avec la main، نخدم كلش، mais bientôt ان شاء الله حندير لكم l'ouverture تاع واحد العفسة تاعي، تعرفوا واش راني نخدم pour le moment. مايا قالوا لك واش نقرب لك ياه. هذه اختي، هذه اختي. Malheureusement، بكل فرح وسرور. Chouchou. بالقدر. بلا يا chouchou. بلا كنت كاش فيلم تحبوه؟ انا نحب liste تاع les films، ما كاش فيلم capable ما شفتوش. هاري بوتر موت عليه. بدنا يتلقي شحال صامد نحب. وشنو هذيك ماليفيسنت ولا شنو اسمها؟ ماليفيسنت. ماليفيسنت جد. Bon، انا نشوف بزاف les films ونحبهم، mais les préférés تاوعي Now You See Me 1 و 2، Me Before You و The Best of Me. هاد les films نحبهم بزاف وعندي حكاية معاهم، alors c'est mes préférés. Même نحب ديزني. Oh merci beaucoup، والله غير حشمتيني. ان شاء الله ان شاء الله نفيدكم ونقعد نفيدكم. سويفيو برك les stories تاوعي، راني نمد فيهم les conseils بزاف شابين. هاد الايامات كاين واحد ال sujet بزاف بزاف شباب، تبعوه. هاد sujet و des sujets كيما هو هدرت في عليهم في الانستغرام تاعي. تروحوا la une تصيبوا واحد الدويرات هكا صغيورين صغيورين في la page تاعي، ادخلوا ليهم تصيبوا كيفاش تولوا ديروا confiance في روحكم، كيفاش تستمروا في الحياة، كيفاش بزاف حاجات. انا اللي راح تسمي لها ولادها، واش تسميهم؟ وبالله يا سوسو خدك نبوسو. انا عندي طفله سميها سوسو. زوج اسماوات ملي كنت صغيرة نحبهم، واحد تاع طفله وواحد تاع طفل. الا جاو ان شاء الله نسميهم direct. انا نخدم خدمة كيما كاع الناس من 8 ل 4 ونص، ومايا شحال تقدري تقعدي بلا بيا؟ زوج سوايع maximum ليلة، وتعاود تجي غدوه من داك الصباح ربي Direct، ما نقدرش نعيش بلا. Ça fait plaisir ولا غير الحمد لله كي تبعتوا لي message كيما هكذا تقولوا لي بلي يعجبوني et cetera، ça me fait chaud au cœur. وغير كيما درت quatre gagnantes ربحوا، عيطت لهم par téléphone وقصرت معاهم وحكيت معاهم، c'était bien passé. يا خوتي، هاد السؤال ما يحتاج question، باينه بلي مايا. بصح وشنو، انا ناكل salé، هي تاكل les sucreries بزاف. salé genre تنقب برك، mais الحلاوي والشواكل والمعاجن والسكاكر. OK d'accord، c'est promis، ان شاء الله ندير هاد ال sujet au cours de la semaine، parce que في ال week-end عندي هذاك ال sujet spécial اللي حكيت لكم عليه، لازم تسمعوه، لازم، على بالي بلي حيفيدكم بزاف بزاف. ونديرو هاد ال sujet، نهضروا على la belle-famille en général.